جماعة محرك كل جسمه بس المهم ما يحرك ريته. ليش هيك يا غيث؟ 3 2. وهاي جولي شاركتكم. مرحبا، كيفكم؟ جمعتكم بقناة كل يوم أحلى تحدي جديد. معكم نجم وأنا غيث. يلا خلونا نبلش. هلا كل واحد معه 6 شاليمونات لازم يفوتها على القنينة باستخدام شفايفه لنشوف شلون. يلا لنشوف مين أسرع هو الفايز. ممنوع تكمشوا القنينة أو الشاليمونة بإيدكم. طيب. مناظركم كتير حلوة يا غيث. ما بصير تكمش الشاليمونة بإيدك. ما بكمش. يلا. معكم دقيقة واحدة، اللي فوت أكبر عدد من الشاليمون هو الفائز. يلا يا غيث. لازم فوت 2. وهاي جولي شاركتكم. تعي جوجي، اي تعي ليك تبعك. يلا يا غيث خسرت التحدي. اي يلا يلا يا غيث شوي بتوصل. تمام. ما تكمش القنينة ممنوع. خلص stop. وهيك غيث ما دخل ولا وحدة ونجم دخل 2. رح نعمل جولة تانية. يلا يلا يا غيث هلا ورجينا شطارتك. كمان معكم دقيقة واحدة. يلا بلش الوقت. يلا يا غيث ركز. شوف شلون نجم عم حرك كل جسمه بس المهم ما يحرك تمه. كان على وشك. تعي جولي، كان تبعت جولي. يلا خدي تبعتي. خلص عيفة اللي وقعت، خد غيرها، المهم تفوز تفوت. يلا يلا يا غيث يلا. بالعكس يا نجم بالطرف الطبيب. لا غيث ممنوع تكمش بايدك. خلص عيفي اللي وقعت، خد اللي عندك. يلا ايه شيل ايدك. ايوه ايوه يلا يلا. لا لا ما بصير، شيل ايدك عن تمك وضل عامل تمك لقدام كتير. انت ما عم تعمل تمك لقدام. خلص stop. وهيك مين ربح معنا؟ كمان نجم. هاي نجم ربح بالجولتين. ليش هيك يا غيث؟ يلا وهلا إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا واستمتعتوا. كان يوم كان أحلى. إذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتراك. والله بأمان الله.